تعالى وبركاته. دونك سبقنا وكنا شفنا في الفيديو اللي قبل كيفاش نديرو انسيريو لي تكست لونطري سورتي، كومون انسيري دي ميوزيك، كومون انسيري des transitions, les filtres, les superpositions, comment enregistrer notre voix, etc. Donc, dans cette vidéo, on va apprendre comment insérer des éléments et à quoi ça sert les éléments. Après, on va voir comment diviser l'écran avec la division par défaut. Lorsque je parle de la division par défaut, lorsque je parle de la division par défaut, donc c'est bien la division ou bien les options de division qui se trouvent sur Filmora. Et lorsque je parle de la division manuelle, donc il existe une autre méthode de division de l'écran. C'est clair? Après, on va voir comment insérer un logo à la chaîne ديالنا ou bien le tutoriel ديالنا. Donc على بركة الله، كيف ما كتلاحظوا هنا مازال لو بروجي اللي كنا خدمنا لا ديرنيير فوا ou bien في لا فيديو اللي قبل هو هذا كيف ما كتشوفوه. هنايا لو سون اللي كنا سجلنا لي تكست اي انسي دو سويت. دونك حنا لوبجيكتيف ديالنا شنو هي انسيريو دي زيليمون، وهاد لي زيليمون شنو غادي نقدو نديرو بيهم او بيان دون نوتر فاسون كيفاش غادي يصلحوا لنا، يعني فاش غادي نحتاجوهم. دونك جو كليك سور ستوب. Après, je clique sur Element. Très bien. Lorsque je clique sur Element, je trouverai plusieurs modules. Donc, كيف ما كتشوفوا هنا كاين اللي خصهم يتيليشارجاو، سي با غاف. هاد لي زيليمون هادو فوقاش كنقد نحتاجهم؟ سي سولمون بور اسيغي لاتونسيون ديال السيد اولا ديال لي زيليف اللي كيشوفوا هاد الفيديو هذا، او بيان باش نغطي شي ديفو اولا شي لوغو اولا شي كتابه عندي في الفيديو ديالي. غادي ناخدو اون كونسيديراسيون. دونك غادي نهبط لهنايا، غادي ناخد اون كونسيديراسيون هاد ليليمون اللي كاين هنايا. جو كليك elle est en train de télécharger. غادي نزيد نهبط كوم سا، نخليه تيليشارجا. غادي نزيد نهبط واحد شويه ونقلب على دوطخ اليمون اللي كي با تيليشارجي، نحاول ما امكن نتيليشارجيهم. Donc il existe plusieurs parce que à chaque fois je fais le mise à jour ديال فيلمورا. بالنسبه اللي ما عندوش البيبليوتيك عامر، غير تبقى دير لا ميز ا جور ديالها اوتوماتيكمون غادي يبقى يبانوك لي فونكسيون جدادين. C'est clair? Donc هنايا il y a un autre élément, je clique sur télécharger, télécharger, télécharger et ainsi de suite. Donc غادي نجي دابا ونشوف l'élément اللي انسيريس، ou bien غادي نجي لهنا نكحز tête de lecture لهاد لا بارتي هادي ونحاول ما امكن انسيري واحد l'élément. Je clique sur insertion. كيف ما كتلاحظوا اون فوا كنانسيري l'élément كيبان لي هنايا. Très bien. دونك هو هذا l'élément فيه كيبان لي كيعطيني هاد لي روبير ديالو باش نختار لا ليسباس فين باغي يبان لي او لي لومبلاسمون فين باغي يبان. دونك انا غادي نختار باغ اكزومبل غير هاد لابارتي هادي، نحطو غير هنايا باش يبان لكم لا ديفيرونس ديال لانسيرسيون ديال ليليمون مع الفيديو عادي. تري بيان. هنا كيف ما كتلاحظوا بامكاني نطول لا ديوغي ديالو. جو كليك ايسي، بامكاني نطول لا ديوغي ديالو، بامكاني نبدل لو ستيل ديال لاباريسيون ديالو كيفاش بغيتو يطلع لي مثلا في l'écran. Très bien. هنا كيعطيك des aperçus comme ça et ainsi de suite. Il existe plusieurs styles. C'est clair? Donc اختاريت هاد لو ستيل هذا et je clique sur OK pour valider les modifications. غادي نرشح tête de lecture شويه لهنا et je clique sur play. هنا غادي يبان لنا الفرق. Donc je clique sur média, غادي نمشي les échantillons كيف ما de la vidéo نحاول ما أمكن انسيري un échantillon parmi les échantillons اللي كاينين. Je clique sur l'échantillon et je clique sur play كيدير لي l'aperçu ديالو هنايا. إلا عجبني هاد l'échantillon ديال الفيديو اللي شفتو هنا، ستوب. غادي نعاود نزيد لا فيديو واحد شويه كونسا وغادي نانسيري دوطخ اليمون. جا واحد 20 سكوند كونسا ولا واحد المينوت.
دونك هنا كيف ما كتلاحظوا ما عنديش كلهم متريساجين. غادي نجي مثلا غادي نانسيري هاد لو كور اللي عندي هنايا. جو كليك سور انسيرسيون. كيف ما كتلاحظوا دائما باش كنتاكد بان ليليمون ديالي لي ديجا انسيري خصو يبان لي هنايا. تري بيان. انا هاد ليليمون هذا اش غادي ندير؟ غادي نغطي به مثلا هاد لاباغ اللي عندي هنايا الفوق. غادي نصغر له لاباريسيون ديالو كوم سا ونخليها في هاد لابارتي هادي. اوكي. دونك je clique sur play ونتابعوا معايا. j'efface le texte تري par بيان. la touche وبإمكاني نكبر لا زون ديالو. نجي مثلا هكا نكليكي عليه دوبل كليك ندير لا باردون دوبل كليك كوم سا تيبان لي هنايا. نكبر مثلا لا زون ديالو، نكبر هاد لي غوبير ديالو، نقول له مثلا غادي تانسيري لي قد ليكرون هكا، اولا نزيد مثلا نطولو كوم سا ونكحز هادي في هاد القنيت هكا اولا نميل. المهم عندكم بليزيور بوسيبيليتي. نكحزو هاد القنيت علاش كحزت هاد البيوس؟ لان هي الغوبير ديال لو سونطر ديالو. انتبه معايا دابا فاش غادي ندير بلاي كي غادي يبان. j'efface le texte تري بيان. par دونك هنا la بامكاني touche نغطي به شي حويجه. سي اللي كلير. عندي في الكلافي في الكلافي. très bien. كيف ما كتشوفوا هنا راه كاين بليزيور اليمون، يعني كيخصكم تحاولوا ما امكن تجربوهم وتشوفوا كل دونك واحد هنا على حسب بامكاني النفوذ مثلا ديالكم. ندير دابا لو غادي نون ندوزو ديالي سي لا ديفيزيون ديال ليكرون. فاش كنهضر على لا ديفيزيون ليكرون كما كتلقى في لا بلوبار ديال لي شين، كتلقى مثلا في لا فان ديال لا فيديو كتلقى باغ اكزومبل لي فيديو دوطخ فيديو كيحاول ما امكن يبوبليهم لك في اون سول اكرون مديفيزين بار 10 ولا بار 5 باش كيبين لك مثلا لي فيديو اللي بامكانك تزيد تشاهدهم. سي كلير. دونك غادي نبداو بلا ديفيزيون بار ديفو، يعني هذاك لي تيب دو ديفيزيون اللي عندي في الفيلم ورا. Donc, je clique sur diviser l'écran. Lorsque je clique sur diviser l'écran, je trouve plusieurs styles de division. أنا مثلا غادي ناخد هاد لو ستيل هذا. سي كلير. je clique sur ajouter. قبل ما نكليك على ajouter هنا عندي l'écran 1 l'écran 2 l'écran 3 l'écran 4. يعني في هاد l'écran 1 2 3 و 4 بإمكاني insérer plusieurs photos ou bien plusieurs vidéos. donc غادي نجي لهنا غادي نبرك على ajouter au projet. قبل ما نبرك على ajouter au projet خصني نحاول ما امكن نختار فين غادي نحط هاد لا ديفيزيون ديكرون. دونك انا نجي باغ اكزومبل نحطها في هاد لابارتي هادي اي جو كليك سور اجوتي. الا انتبهتيو هايدي تزادت لي هنايا. سي كلير. هايدي تزادت لي هنايا لا ديفيزيون ديال ليكرون ديالي. دابا هنا كيفاش غادي ندير اجوتي لي فيديو؟ دونك كيف ما كتشوفوا هنا عطاتني راني مازال نسيليكسيوني لا ديفيزيون، انا خيمنا كوم سا نكليكي عليها كوم سا هي هادي. دونك كيف ما كتلاحظوا هنا عطاتني لا زون دو ديبوز 1 لا زون دو ديبوز 2 3 انسي دو سويت. هنا كيعطيني البيبليوتيك ديال الفيلموار اللي عندي، يعني لي فوتو ولي فيشي اللي ديجا هزيتهم من الفيلموار. كانت شي حاجه ناقصاني بامكاني نكليكي على امبورتي ونهزها. دونك كيفاش غادي ندير نخدم هاد لا ديفيزيون د ليكرون؟ كنجي باغ اكزومبل لهنا كنهز هاد لا فيديو هكا كنكليكي عليه كنسيليكسيوني كنجليسيه مثلا في ليكرون 1. سي كلير. غير انتبهتي وانا جليسيتو في ليكرون 1 هو طلع لي هنا في ليكرون 1. نجي مثلا لهذا غادي نجليسيه في ليكرون 2. غادي نجي باغ اكزومبل نزيد نهبط لهنا هاد لا فيديو غادي نجليسيه في ليكرون 4 et ainsi de suite pour les autres vidéos. écran 3. انتبهتي اون فوا جو غليس هادو كيعمروا لي اي جو كليك سور اوكي. قبل ما نبرك على اوكي نعطيني كولور دو بوردور. فاش كيقول لكم لا كولور ديال لا بوردور كيقصد لك بها هاد لو تخي ديال هاد لو تخي اللي قاسم ما بيناتهم. انا ندير له بالابيض وغادي تشوفوا لا ديفيرونس كي داير. اوكي. اي جو كليك سور اوكي. تري بيان. دابا هاد لا ديفيزيون حتى هي بامكاني نطول لا ديوري ديالها. il suffit seulement de sélectionner la ligne de séparation les deux parties et je clique et je glisse comme ça. C'est clair? Donc, هنا درت une division de l'écran qui contient 4 vidéos. غادي نرجع tête de lecture لهنا نكليكي sur play. هنا انتبهتيو. دونك اون فوا كنبين هنا كيبان لي لو تكست ديالي. في هاد لابارتي جو هادي كليك سور وغادي تاي تبان لي l'écran divisé.
غادي يوصل لي لابارتي ديال الفيديو. انا كتبان لنا ليكرون ديفيزي سور 4. très bien. دونك هاد لا ديفيزيون ديكرون بإمكاني نطول فيها شحال ما بغيت، يعني ما عنديش ان بروبليم. بإمكاني حتى هي نانسيري فيها هنايا دي تكست انسي دو سويت. هنا مثلا كدير لي فيديو ديال لي زوطخ فيديو اللي عندك في لاشين ديالك، ولا كدير فيهم باغ اكزومبل دي بروبوزيسيون. سي كلير. دونك انا جو كليك سور بوز. دابا غادي نشوفو لا ديفيزيون مانيوال. هنا عندنا دي ستيل دو ديفيزيون اللي هما مبروبوزينهم عليكم، يعني فاضينهم عليكم، تختار واحد فيهم. دابا غادي نشوف الا بغيت مثلا ندير لا ديفيزيون مانيوال، اولا نكون باغ اكزومبل انا كنهضر وفاش كنشير بيدي هكا اولا هكا كنطلع واحد لا فيديو. تري بيان. دونك كنرجع لهنا لي ميديا. فاش كنبليك على لي ميديا كيطلعوا لي هنايا لونسومبل ديال لي فيشي ميديا اللي عندي. غادي نجي باغ اكزومبل غادي نهز هاد لا فيديو هذا. باش كنهزو ما كنديرلوش اجوتي، كنكليكي عليه كوم سا وكنغليسيه هنايا. تري بيان. انتبهوا معايا، كنغليسيه هنايا. هنا بامكاني نرجع لهاد لابارتي. تري بيان. شوف معايا شنو وقع. اون فوا هزيتو وغليسيتو لهنا تزادت لي واحد لا لين وحده اخرى ديال لي فيديو. هنا بامكاني هذا نصغرو كوم سا. تري بيان. ونحطو فواحد لومبلاسمون. نقد مثلا قبل ما نوصل لهاد لابارتي نكون كنهضر ونشير بيدي هكا باش غادي اكسبليكي نبين هاد لا فيديو هذا هنايا في هاد لابارتي هادي. سي كلير. انتبه دابا معايا شنو غادي يوقع. غادي نطلق الفيديو، غادي نطلق التوتوريال. هذاك خدام من الفوق والفيديو اللي مصايب ديجا خدام من التحت. سي كلير. دونك أنا هو إدريس، بالنسبة بإمكاني للحكم نزيد الجديد. بليزيوغ فيديو. دونك غادي نجي لهنا ندير عاوتاني بوز اولا بلاي. نجي نكحز هاد التيت دو ليكتور واحد شويه لهنا، نقلب على دوطخ فيديو ونجليسي. غادي نجي باغ اكزومبل ما غاديش ندير له اجوتي. عندكم تبقاو تمشيو ديروا اجوتي راه غادي تزاد لكم هنايا مع هاد لو بروجي اللي نتوما خدامين عليه. خصك تشدو كوم صا بلا سوري، كتبقى بارك على لا سوري وكتجليسي لا لين اللي من التحت. انا غادي نجليسي هنا، ها هو دا غادي يتزاد وكيعطيني لي روبير. هنا غادي يعطيني لي روبير ديالهم هما دو بلو جون. بامكاني نصغرهم، شتي، ونحط عاوتاني في هاد البلايص هادي. الفيديو ديالي ديال لو بروجي هو دا خدام وهادو حتى هما خدامين. انا غادي نكليكي على بلاي وغادي نشوفو لا ديفيرونس كيوقع. ها هو هذا خدام، هذا الصغيور دونك في هذا خدام، والفيديو التوتوريال ديالي هو دا خدام هنايا. تري بيان. غادي نحاول ما بالنسبه اللي امكن كتشوفوا نتوما نشوفوا باغ كيفاش اكزومبل نامبورطيو شي شين ديال يوتيوب كتشوف نيكسبورتيو باغ لي اكزومبل فوتو واحد لا الشجره فيديو زوكا ديالنا. هذاك اشاك فوا كيدير لو دوا ديالو كيفاش كوم سا كيبدا نانسيريو لي الفيديو، تكست كيدير لو دوا ديالو كوم سا لونطري سورتي، كتبان اون فوتو ولا دي زوبجي. كيفاش راه هادشي ما صعيبش، راه سي ناجوتو دي تري فاسيل. خصك غير شي شويه سوبربوزيسيون الكانا اي وشويه دي نتاع العقل. فيلتر. دونك جو كليك سور بوز، نزيد نانسيري notre vidéo. Donc غادي نكليكي كوم سا، ما كنكليكيش على اجوتي. توجور جو كليك اي جو غليس. ماشي كنغليسيش نفس لا لين، كنغليسي لا لين اللي من تحت منها. تري بيان. كنساين واحد الدقيقه على ما كيعطيني لي روبير هنايا بلو جون اي كنقادهم كوم سا. انا هذا عاوتاني غادي نجي غادي نحطو هنايا في هاد لابارتي هادي. دونك انا غادي نرجع حتى بامكاني نكحز هاد لا فيديو، نكحزو قدام هادو باش يبان ليا، باش منبقاوش نديرو بلاي ونبقاو نساينو بليزيور فوا. جو كليك سور بلاي. ها الفيديو الاول كيبان، الفيديو الثاني كيبان. فاش غادي يوصل لهاد لابارتي هادي غادي في هذا يبين لكم التوتوريال تروازيام فيديو هنايا. غادي نحاول ما امكن سي كلير. نشوفوا دونك كيفاش كنتمنى نامبورطيو انكم تكونوا لي استفدتوا فوتو معنا الحصه لا هادي. لا فيديو بروشين ديالنا. سيونس غادي كيفاش نحاول نبين نانسيريو لي لكم تكست كيفاش ديروا سورتي، تانسيريو اللوغو كيفاش ديال لاشين ديالكم ناجوتيو ويبقى دي جالس كيبان. يعني نتا سوبربوزيسيون اي دي الفيديو فيلتر. خدام واحد اللوغو صغيور تري كيبان بيان. الفوق. وكيفاش تري بيان. نسجلوا وغادي نشوفوا الصوت لي ديفيرونت مود ديالنا اوليو ديكسبورطاسيون، يعني ديال فاش لو كنخدم سون في لي ديال بروجي اللي لي فيديو اللي كنساليهم عندنا. نورمالمون. دونك كيفاش اول ندير ايطاب اكسبورتي، كيفاش غادي ندخلوا نيوتيليزي لو مود الفورمات اللي كيعطيني باش افونسي. نونجستري اي انسي دو سويت. دونك ننتظر واحد شويه على دونك ما يوصل ابري لهنا. هاودا غادي لوفيرتور يوصل ديال لهنا، لو غادي يبان مود لي لا فيديو ديالي افونسي. وبقى الوالو يوصل. دونك نتوما هنا معايا في هاد توجور ليسباس هادي عاودا غادي يبان كنمشيو دابا. لهاد لي ميديا هادو.
هنايا فاش كنكليكي على ميديا كيطلعوا لي ميديا اللي ديجا كنت تيليشارجيتهم وخدمت بهم. الا كانوا عندي دي ميديا مازال ما تيليشارجيتهمش، مازال ما